قلبي يحب كل حلو وروحه على سنان، عيني سنان، تعال حبيبي تعال. سنان، سجل لي اسم ذاك. ايش ذاك؟ بسجله شنو لي؟ دبعه. بس هذا فاهي، ما يعرف يركض. شلون بالله؟ فاهي. لا، بدي اشوفه عمي، هذا اذا العبه متقدم حتى المهاجم ينسطر. انت شوف كابتن. لك شلون ما لعبه متقدم؟ كابتن، المتقدم لازم يكون خشن جسم. لك بابا، هذا شوفه قد ما حلو، المهاجم يدوخ يدوخ، يعني شنو؟ حتى الطوه بعد ماكو. انت شوف كابتن. يقابل بالمناظر، ما تقول ايش بيك؟ سجل لي اسم هذا. وذاك؟ كابتن، ليش ما نسجل ذاك؟ انت صدق تحكي؟ ليش؟ ذاك ذاك؟ ايه. الله يطيح حظك. ليش كابتن؟ يعني مع احتراماتي لك، لا تزعل، تشوفه لك هذا حتى سبح ما يسبح. كابتن، كذا زوجتي. يا حبيبي، انت ما عندك نظره مثلي. الاجابه، انا اسف كابتن. شنو حبيب قلبي؟ هذا اذا لعبه ماكو حتى ما نتعادل. ثانيا، انا عندي نظره قوية على الحلوين، اقصد على الطوبه. اقول ايه؟ شو تقول لك؟ لا كابتن، اسف. بعدين اريدك تسجل لي اسم ذاك وذاك. اه، سجلهم. يلا حبيبي، تصفر اصلح لي اياهم، انا اوجههم. كابتن، ريتكم، يلا. يلا تعالوا، اجيبكم اني، يلا. عافية عافية لك، انا بلياك والله ما اعرف. يلا يلا بسرعه، يلا. ايش بيك تستحلل روحك؟ يلا قعد هنا، يلا قعد. استريح بابا، استريح. كابتن، شوف. بابا، انتم من هسه صرتوا الواعيب مالتي انا. فاريد من عندكم انه تهتمون بمظهركم وبشكلكم بملابسكم، واهم شغله هذا الشعر تزينوه، ولا شعرايه تطلع. بس انا استعجل، لانه الشعر اول شيء يمتص قوة العضلة، ثاني شيء يتغذى عليه، وانا مو عضلي. شلون؟ طفلي طفلي يعني. هسه اجيك، قوموا هسه تحضروا اللعبة. يلا حبايب، فدوة قلبك انت وياه. شرطي مرور جايبك انا، تعال تعال. ابو داعي، شو يريد؟ ما اقول ايش فيه؟ انا اسف كابتن، في شيء حبيت اضيف يعني. انت ماكو شنو قطع ارزاق. حبيب قلبي كابتن. يلا تمشي. كنت ذاك كابتن قلبي. تمشي. اروح؟ بتمشي. شو ما تقول انت؟ شو منزل؟ شو منزل؟ صدق كذب كابتن. بابا، انت شو فاهم؟ طباس طباس، بابا، الجول هناك مو هنا. هاي علمت هاي علمت. انت منزلهم. لك بابا، دباع مهاري، والله مهاري. لا ما هذا كابتن، ما تشوف، صدق كذب. لك ضربه. ايه. عرفت. كابتن، صدق تحكي كابتن؟ لك بدي اشوفه عمي. انت منزل لي هاي الواحد دوري كابتن. بعد هذا لاعبك الاجرب جايب لي اياه. عود روح بتدور حلو. شلون؟ نزلني، والله مستعد اطيب. مستعد؟ ايوه. روح سوي حمار. عافية عافية. وش لاعب هذا؟ والله هذا بدال ما راح تنزله، هذا ما راح تطلع. مكان هذا الاجرب جايب لي اياه. هذا يعني هيك فريق دوده بعد ما. يا معود.